صبايا، كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم رح نشرح لكم كيف عملنا صابع الخرز. انا عملت لغلا وغلا عملت لها. هنلبس بعض. إيه، افتح ايدك. هسا كيف عملناهم؟ اول اشي لازم تجيبوا خرز عادي، اي نوع بدكم اياه، وإبر مثل هدول إبر كبار أو صغار عادي. احنا عنا استعملنا كبار. الكبار عشان عشان نعرف. احسن الكبار، بس عادي لو صغار. ولازم تجيبوا خيط ماكن، اذا ما كانش عندكم ماكن تحطوه على مرتين، يعني هيك خمس هيك وكمان ماكن. مرة هيك، وبعدها بتصير تعملوا فيه وتحطوا الخرز وتحطوا جوات الخيط الإبرة وتحطوا الخيط وبعدين جوات تربطوا الخرز. آخر إشي، بس جوات. تملوا قد ما بدكم. تقدروا تعملوا أي إشي من الإكسسوارات إلا الحلق ما نقدرش. نقدر نعمل سوارة، وبنقدر عقد، ونقدر خاتم. مع السلامة. ومع السلامة.